السلام عليكم. الا دخلتي لهاد الفيديو هادشي كيعني انك معطل في قرايتك ولا ما قاري والو كاع، والامتحانات قربوا والدروس كثار، انت باقي لك سيمانه اولا 10 ايام. في هاد الحالة اخويا غنقول لك باللي ما بقى لك فين تعاود الدروس من الاول باش تجيب نقطة زوينة، ولكن غادي نعطيك التكنيك باش تمشي للامتحان بلا ما تخاف انك ما غادي تعرف والو وغادي تعمر داكشي اللي قديتي عليه ان شاء الله. اول حاجة غنهضروا عليها هي شنو اللي خلاك ما تقراش العام كامل. سول راسك شنو هي اكثر حاجة كدير في النهار ديالك. اغلبية فيكم ولا نقدر نقول لكم كلكم نص ديال نهاركم كيضيع في السوشيال ميديا، تيك توك، انستغرام، وهادشي اللي ما كيخليكش تقرا وما كيخليك دير حتى شي حاجة في حياتك. ودابا ملي عرفتي شنو اللي كيمنعك تقرا، يعني شنو خاصك دير في هاد 10 ايام؟ برافو، خاصك تحيد السوشيال ميديا ولا تحيد التليفون في مرة، حيت هاد الخطوة غتعاونك بزاف في هادشي اللي غنعطيك دابا. ثاني حاجة هي انك غادي تشد ورقة وستيلو وغدير واحد القائمة ديال المواد من الصعاب للساهلين بالنسبة لك. مزيان، دابا ملي حيدنا التليفون النهار ديالنا يولي فيه وقت بزاف. الا نعستي 8 السوايع وساعة ديال الطواليت وجوج سوايع ماكله، غتكون بقات لك 13 ساعة. انت غدير 8 ديال السوايع د القراية، راها كافيه باش انك تنجح. ثالث حاجة واهم حاجة واللي هي غادي تشد دوك المواد، غادي تحاول تعرف اكثر الدروس اللي كيتحطوا عليهم تمارين، بحال في التربية الاسلامية ديال ال sixième الدرس ديال الزواج والطلاق كيتحطوا عليهم تمارين بزاف في الجهوي، وفي الباك كاين واحد الدروس في ال maths بحال étude fonction و les suites كيتحطوا عليهم حتى 13 نقطة. انت غادي تركز على بحال هادشي. حاول دير على كل فيديو واحد 3 الدروس ودير تمارين بزاف باش تكون واجد في الامتحان ديالك، وحاول تعطي الجهد شوية، حيت هاد 10 ايام ولا سيمانه راه والو، راه عندك الصيف كامل ديالك. وإلا طبقتي غير هادشي اللي قلت لك راه ما عندك مناش تخاف، واخا ما غاديش تمشي للامتحان حافظ كلشي، ولكن راه حسن من والو. تقدر تعتق راسك ويقدر يكون هاد الفيديو هو السبب ديال النجاح ديالك. وما تنساش واحد الحاجة اللي هي الصلاة، واخا تكون ما كنتيش كتصلي هاد الايام اللي بقاو صلي، فراه تقدر تكون هادي بداية ديال انك تولي كتصلي ديما. وما تخافش من الامتحان، حيت كيف ما كان الحال راه كيبقى امتحان. الا مشيتي واجد راك غتعرف تجاوب. الا عجبك هاد الفيديو دير معاك واحد abonné و like وخلي لي شي commentaire زوين. الله ينجحكم كاملين.